طبيب يفاجئ العالم ويكشف أن وضع البصل في هذا المكان يعالج الكثير من الأمراض. فماذا يحدث في جسمك عندما تضع البصل في هذا المكان؟ وما هي الأمراض التي يقي منها البصل؟ وما هي فوائد البصل الصحية لمرضى السكري ومرضى الضغط ومرضى القلب ومرضى الكبد ومرضى الكلى؟ وهل للبصل فوائد في علاج التهاب وتضخم البروستاتا؟ وماذا عن فوائد البصل في علاج الضعف لدى الرجال؟ سنجيبك على جميع هذه التساؤلات من خلال هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، لا تشاهد وترحل، ولكن أكرمنا بالصلاة على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. والله ما رأيت مصليا على النبي إلا وقد جبر. صلوا عليه، وادعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت البصل، أوقف الفيديو للحظة واضغط لايك للفيديو واشتراك في القناة وفعل زر الجرس حتى نعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يحظى البصل بشهرة واسعة كأحد المكونات الأساسية الموجودة في كل منزل حول العالم، لكن هل تساءلت يوما ما هي الفوائد الصحية المذهلة التي يقدمها البصل؟ في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سنستكشف لكم جميع الفوائد الصحية للبصل وآليات عمله، بالإضافة إلى جميع الوصفات الصحية الشهية التي يستخدم فيها البصل كمكون أساسي، والتي تساعد في منع نمو الخلايا السرطانية وتنظيم مستوى السكر بالدم والوقاية من قرحة المعدة، وتحسن صحة الفم وعلاج مشاكل الجهاز التنفسي وتقوية المناعة وعلاج الضعف لدى الرجال وتقليل التهاب وتضخم البروستاتا وعلاج أمراض القلب وتنظيف الكبد والجسم من السموم، والكثير من الفوائد الصحية الأخرى للبصل، وذلك بفضل محتواه الغني بالألياف الغذائية ومضادات الأكسدة والكبريت العضوي. كيف نتناول البصل بالطريقة الصحيحة؟ تتنوع طرق تناول البصل وفقا للفوائد الصحية التي تسعى للحصول عليها، فيمكن تناول البصل في السلطة، وذلك عن طريق تقطيع البصل وإضافته إلى السلطة مع الخضروات الأخرى، ويمكن أيضا تناوله مسلوق، وذلك عن طريق سلق البصل وتناوله كجزء من وجبة. ومن الطرق الشائعة تناول البصل المشوي، يمكنك شواء البصل وتناوله بجانب الأطعمة المشوية الأخرى. ومن أكثر الطرق الصحية لتناول البصل هي تناوله مطهو بزيت الزيتون، يمكن تحمير البصل في زيت الزيتون وإضافته إلى الأطباق المختلفة. وكما أن أفضل الطرق الصحية لتناول البصل تكون عن طريق تناوله طازج، يمكنك تناول البصل الطازج كجزء من السلطات والساندويتشات. وبصفة عامة تناول البصل بأي شكل من الأشكال يعتبر مفيدا جدا لصحتك. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول البصل؟ يحتوي البصل على مضادات أكسدة قوية تساعد في تنظيف الكلى وتزيل السموم، ويقلل البصل من مخاطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية. يساعد البصل في تحسين صحة الفم ومنع تسوس الأسنان وعلاج التهابات الفم بفضل خصائصه المضادة للبكتيريا والتي تقضي على جراثيم الفم والحلق. يساعد البصل في تحسين صحة الجهاز الهضمي وتنظيم السكر بالدم. يعزز البصل جهاز المناعة ويحسن صحة الأمعاء، ويدعم البصل صحة العظام، ويساعد على الحفاظ على قوة العظام والأسنان، ويقلل خطر الإصابة بهشاشة العظام. ويحتوي البصل على مركبات الكريستين والكبريت المسؤولة عن خفض مستويات السكر في الدم، والتي تمتلك خصائص مضادة لمرض السكري. وقد ثبت أن الكريستين يخفض مستوى السكر في الدم بنسبة 50% خلال ساعات. علاوة على ذلك يمكن أن يحتوي البصل على مضادات حيوية طبيعية تساعد في مكافحة العدوى والالتهابات. وكما أن تناول البصل مفيد جدا لمرضى القلب والكبد والسكري والكلى، كما أنه يمكن أن يساعد في خسارة الوزن. فوائد البصل لمرضى السكري. البصل يعتبر من الخضروات الشائعة والمفيدة للصحة بشكل عام، وخاصة لمرضى السكري. توصلت دراسة طبية جديدة إلى أن البصل يمكن أن يخفض نسبة السكر في الدم لدى مرضى السكري من النوع الثاني
بنسبة تصل إلى 50%. تعزيز صحة مريض السكري يعود إلى مجموعة من الفوائد الصحية المرتبطة بتناول البصل، والتي تشمل خفض نسبة السكر في الدم، احتواء البصل على مؤشر جلاسيمي منخفض، تعزيز جهاز المناعة بفضل احتوائه على معادن وفيتامينات مهمة لمرضى السكري مثل البوتاسيوم وفيتامين بي وفيتامين سي 2، وتقليل الإجهاد التأكسدي وزيادة مستويات مضادات الأكسدة والتخفيف من الإمساك بفضل احتوائه على نسبة عالية من الألياف. كيف يتناول مريض السكري البصل؟ يمكن لمرضى السكري تناول البصل بشكل متنوع ومناسب لاحتياجاتهم الغذائية. إليك بعض الطرق المفيدة لتحصل على فوائد البصل لمرضى السكري. تناول البصل الطازج، يمكن تناوله مباشرة بعد تقطيعه وتنظيفه أو إضافته إلى السلطات والأطباق المختلفة. تناول البصل المطبوخ، يمكن طهي البصل بطرق مختلفة مثل الشواء أو السلق أو الطهي على البخار. عصير البصل، قم بتقطيع حبتين كبيرتين من البصل ووضعهما في كوب من الماء، ثم أضف ملعقة صغيرة من عصير الليمون وربع ملعقة من العسل. من الجدير بالذكر أن البصل يحتوي على مركبات الكيرستين والكبريت، وهما المسؤولان عن خفض مستويات السكر في الدم، والتي تمتلك خصائص مضادة لمرضى السكري. وفي دراسة أخرى لاحظ العلماء انخفاضا في نسبة الجلوكوز في الدم بنسبة أكثر من 50% بعد تناول البصل. لذا ينصح مرضى السكري بتضمين البصل كجزء من نظامهم الغذائي المتوازن للاستفادة من فوائده الصحية. فوائد البصل لمرضى القلب. البصل يحتوي على مركبات الفلافونويد التي تساهم في خفض مستوى الكوليسترول في الدم، والتي تحارب الالتهاب وتقلل خطر الإصابة بأمراض القلب. بالإضافة إلى ذلك يحتوي البصل على مركبات السلفور الطبيعية التي تساعد في تحسين صحة القلب مثل الكبريد والاليل بروبيل ديسليفايد. للاستفادة من فوائد البصل الصحية لمرضى القلب ينصح بتناوله بانتظام في النظام الغذائي. يمكن تناول البصل بعد قليه أو سلقه وإضافته إلى الأطباق المختلفة، أو تناوله طازجا كجزء من سلطة الخضار. كيف يتناول مريض القلب البصل؟ يمكن تناول البصل قبل الدواء، ولكن ينصح بتناوله بالطريقة الصحيحة وتجنب الإفراط فيه، حيث يمكن أن يتسبب الإفراط في تهيج الجهاز الهضمي والقولون. فوائد البصل لمرضى الضغط. البصل يعتبر مصدرا غنيا بالفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة، وله فوائد صحية عديدة. يحتوي البصل على مادة تسمى الكيرستين التي تعمل كمضاد للأكسدة وتساعد في تنظيم ضغط الدم. وجدت دراسة أن الكيرستين له روابط لخفض ضغط الدم، عندما قام الباحثون باستخراجه وإعطائه كمكمل غذائي. بالإضافة إلى ذلك يمكن لمرضى الضغط تناول البصل مع الثوم والكرفس لتقليل توتر الشرايين. ويفضل تناول الفاكهة والخضروات الغنية بالبوتاسيوم مثل الكمثرى والتفاح والموز والطماطم، حيث يساعد البوتاسيوم على تنظيم ضغط الدم. على الرغم من فوائد البصل في تنظيم ضغط الدم، يجب تجنب تناول كميات كبيرة من البصل للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع في ضغط الدم، حيث يمكن أن يزيد ضغط الدم. ويفضل تناول البصل بكميات معتدلة وضمن نظام غذائي متوازن وصحي. كيف يتناول مريض الضغط البصل؟ يمكن تناول البصل بشكل ني أو مطبوخ في الأطعمة المختلفة. يمكن إضافته إلى السلطات والسندويتشات والأطباق المطبوخة. ويمكن أيضا تناول البصل بالتنقيع في الماء أو الخل لتحسين قوامه ونكهته. يمكن استخدام البصل الأخضر والبصل الأحمر في الأطعمة المختلفة وفقا للتفضيلات الشخصية. تذكر أن تناول البصل بكميات معتدلة هو الأفضل للحفاظ على صحة القلب وتنظيم ضغط الدم. يجب استشارة الطبيب قبل إجراء أي تغييرات كبيرة في نظامك الغذائي، خاصة إذا كنت تعاني من مشاكل صحية مزمنة مثل ارتفاع ضغط الدم. فوائد البصل الصحية لمرضى الكبد. البصل يعتبر من الأطعمة المفيدة للكبد، حيث يساعد على تخفيف أعراض الكبد الدهني عند تناوله مع نظام غذائي صحي. وقد أظهرت دراسة أجريت على بعض الأشخاص يعانون من مرض الكبد الدهني، وأثبتت الدراسة أن إضافة البصل يخفف من مستوى الدهون ونسبة السكر في الدم ونقص شحميات الدم، ويقلل من مؤشرات الالتهابات في الجسم. كما أن البصل يحتوي على مركبات ذات خصائص
خصائص مضادة للأكسدة والتي تعزز صحة الجهاز الهضمي وتعمل على حماية الجسم من الإصابة بالأمراض. بالإضافة إلى ذلك، أكدت دراسة أمريكية أن تناول البصل ذي الرائحة النفاذة والقوية يساعد في الوقاية من سرطان الكبد والقولون. كيف يتناول مريض الكبد البصل؟ للاستفادة من فوائد البصل وتجنب أضراره على الكبد، من المهم التأكد من عدم تواجد عفن أسود على البصل ودمج البصل مع شتى الأطباق من غير إضافة أي مواد دهنية، وعدم الإكثار من الملح على الطعام. يفضل تناول البصل مطبوخا لتليين الأمعاء والمساعدة على الهضم، لأن البصل النيء صعب الهضم وقد يسبب قرحة المعدة والارتجاع المعدي المرئي. إذا كنت تعاني من مشاكل هضمية مثل متلازمة القولون العصبي، يفضل تجنب تناول البصل نيئا أو بشكل مؤقت. فوائد البصل الصحية لمرضى الكلى. البصل يعتبر من الأطعمة الصديقة للكلى، حيث يساهم في تعزيز صحة الكلى والوقاية من الإصابة بأمراضها. فتناول البصل يعزز وظائف الكلى ويخفض مستويات ضغط الدم المرتفع، حيث يساعد البوتاسيوم والكريستين الموجودان في البصل على ضبط مستويات ضغط الدم. تحسين التمثيل الغذائي، حيث يساعد البصل في التحكم في تمثيل الكربوهيدرات والبروتين والدهون، وهذا يقلل من الضغط والإجهاد على الكلى في تصفية فضلات عملية الهضم. كيف يتناول مريض الكلى البصل؟ يمكن تضمين البصل في النظام الغذائي خاص بمرضى الكلى بطرق متعددة، إضافة إلى حلقات البصل النيء مع السندويتشات، مزج البصل النيء المفروم مع السلطات والخضروات. فوائد البصل لعلاج تساقط الشعر. يعد عصير البصل من العلاجات المنزلية الفعالة لعلاج تساقط الشعر. يحتوي البصل على العديد من العناصر الغذائية والمواد الفعالة التي تساعد على تغذية فروة الرأس وتعزيز نمو الشعر وتقويته. إليك وصفة سهلة لتحضير عصير البصل لعلاج تساقط الشعر. قشر البصل وقطعه إلى قطع صغيرة. ضع قطع البصل في الخلاط أو محضر الطعام لمزجها والحصول على لب ناعم. ضع اللب الناتج في قطعة قماش مخصصة، ثم اعصره وضع قطعة القماش حتى يتم استخلاص كل العصير من لب البصل. يمكنك أيضا إضافة القليل من عصير الليمون أو ماء الورد إلى عصير البصل لتخفيف رائحته. يمكن استخدام عصير البصل على فروة الرأس مرتين أسبوعيا للحصول على أفضل النتائج في غضون أسابيع قليلة. فوائد البصل لخسارة الوزن تتعدد وتشمل الآتي: البصل يحتوي على مركب الكيرستين الذي يعمل كمضاد للأكسدة ويساعد في حرق الدهون. يتميز البصل بقلة السعرات الحرارية وغناه بالألياف، مما يساعد على الشعور بالشبع لفترة أطول ويقلل من تناول الوجبات الغذائية. يساعد البصل في تحسين عمل الجهاز الهضمي ويرفع من كفاءة عملية الأيض أو التمثيل الغذائي. كيف نتناول البصل لخسارة الوزن؟ يمكن تناول البصل بأكثر من طريقة لخسارة الوزن. أولا، عصير البصل. يمكن تناول كوب من عصير البصل المحضر منزليا قبل الفطور ب30 دقيقة. يمكن إضافة القليل من العسل أو الكمون لزيادة مفعول عصير البصل في إحراق الدهون. ثانيا، شوربة البصل. يمكن تحضير شوربة البصل باستخدام 4 إلى 5 حبات من البصل الأحمر المقشر والمقطع، كأس من الطماطم المقطعة والمكونات الأخرى حسب الذوق. عند اتباع نظام غذائي يتضمن تناول البصل لخسارة الوزن، من الجيد مراعاة النصائح التالية: ممارسة التمارين الرياضية لزيادة حرق الدهون وتعزيز الحيوية، شرب لا يقل عن 2 أو 8 أكواب من الماء يوميا لتحفيز عملية الأيض. تجنب تناول الأطعمة الغنية بالدهون والسكر والملح، الابتعاد عن العناصر الصناعية والمشروبات الغازية، تناول العصائر الطبيعية أو الشاي أو القهوة بدون سكر، التركيز على تناول الأسماك وثمار البحر الغنية بأحماض أوميغا 3. فوائد البصل لمرضى البروستاتا. يعتبر البصل والثوم مفيدان لصحة الجسم بشكل عام، وتشير دراسات إلى أن تضمين البصل والثوم في النظام الغذائي اليومي يحمي الرجال من خطر الإصابة بسرطان البروستاتا. يعود التأثير الوقائي للبصل والثوم إلى احتوائهما على مركبات اليوم النشطة ضد الشوارد الحرة الضارة التي تسبب نمو السرطان. كما تشير دراسة أخرى إلى أن الثوم مفيد أيضا لتضخم البروستاتا الحميد، ويساعد في تخفيف أعراضه مثل التبول المتكرر، بالإضافة إلى تضمين البصل في النظام الغذائي. يمكن استخدام القشر المتبقي من البصل في الطهي كعلاج طويل الأمد والمنتظم لالتهاب البروستاتا. يجب مراجعة الطبيب قبل تناول
تناول البصل والثوم، خاصة إذا كنت تتناول أي أدوية أخرى لتجنب التفاعلات الضارة. طريقة تناول البصل لمرضى البروستاتا: يمكن تناول البصل المطهو كجزء من النظام الغذائي اليومي كخضار أو طهيه، أو تناوله بمفرده كمادة علاجية. يمكن أيضا استخدام القشر المتبقي من البصل في الطهي كعلاج طويل الأمد والمنتظم لالتهاب البروستاتا. في خاتمة هذا الفيديو نستطيع أن نقول إن البصل هو نوع من الخضروات التي تحتوي على العديد من المواد المغذية والمفيدة لصحة الجسم بشكل عام، وللجهاز الهضمي والقلب والمناعة بشكل خاص. كما أن البصل يحتوي على مضادات الأكسدة والالتهابات ومواد كبريتية تساهم في الوقاية من بعض أنواع السرطان والأمراض المزمنة. ولكن يجب أن ننتبه إلى أن بعض الأشخاص قد يعانون من حساسية أو تحسس من البصل، مما يسبب لهم اضطرابات هضمية مثل الغازات والانتفاخ والإسهال. لذلك يجب استشارة الطبيب قبل تناول البصل بكثرة، خاصة إذا كان لديك مشاكل في المعدة أو القولون. نأمل أن تكون قد استفدت من هذه المعلومات وأن تستمتع بفوائد البصل الصحية. ما الذي يمنعك من تناول البصل الآن؟ للمزيد لا تنسى دعمنا بإعجاب. هذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.